صورت. وجه رسالة إلى السيد قايد صالح بأن لك فرصة ثمينة يا قايد صالح، أوجهها لك كشعب كمواطن جزائري. هناك فرصة عظيمة، لك جيش ولك شعب. اغتنم هذه الفرصة، اغتنم هذه الفرصة، فرصة العمر يا قايد صالح. لك الجيش ولك شعب، لك ملايين والملايير، لك شباب. وتحية الجزائر، تحية الجزائر، حر مستقل. شكرا. والنصر آتي. يسقط قايد صالح، زيدها يسقط قايد صالح ويسقط اللي معاه، الجنرال اللي معاه. dégage بن صالح، dégage قايد صالح. هيا تحيا الجزائر، تحيا الحطاب وهذا، تحيا الجزائر.